اكرهها يا رجولي، بروح للمستشفى. ادعس الضوء. ولا يوديك ورا. الله لا يبارك في عدوك. اسحب لي، اسحب لي، اسحب لي، اسحب لي. لا بجلس على المركب. لا ودي اجلس على المركب. الحالات توجعنا. يلعب السلع العيدان الجديد ذي اللي حطيته. سلمت يا ابو خير. توجعنا بس يا قلبي. لا اله الا الله يا اكبر. هذا القمر اللي علينا تضوي. يا سلام. رجال تشوفون خاطره كل صبح اطلع المسجد، انا اقول في نوبه اقوم من النوم الشمس صاقعه هنا والقمر اشوف هنا. هذا عندك اختلاف في عيونك. الله اعلم من عندك. والله حقيقة لاحظتها ابو خير. عندك الغشاء الابيض فيه. وش الوضع؟ ما ادري في شيء. سبحان الله. اي والله هي دائما عكسها، تكون عكس. اشوفه هنا الشمس هناك، واضح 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 عيان. انا لم افهم ما يقول لك. من هو حبيبك المنبر غايتي بس اهني. الله الله على حسن حظ عشانك حبيبه. انا اشهد ان الله. ها المليونيه. الله يبارك فيكم. ايه مبروك، هذا الكيك عشانها. من عادتي من قبل تصدير القرار. اما تعاطى شعر ولا كافيين. هين الانحدار الشيء، الانحدار والارتفاع اسباب نقص الاكسجين. من كثر حبي للمهمات الكبار بلغت اشدي قبل سن ال40. وشلون اهين اللي لهم قدر ووقار، وانا احترم حتى الميتين. والله عليك، الله عليك بالريفه. من هو؟ فلاح. وشلون اهين اللي لهم قدر ووقار وانا احترم حتى قبور الميتين. فلاح القرقاح. فلاح القرقاح، نقطة اخر السطر. اي والله الشعر. اي والله باختصار. يا سلام. مرحبا يا ابو تركي، منورنا. سمعنا. شو اسمعك يا ابو تركي؟ ابو خير امرني والله يا ابو تركي، تامر على عيني انت. يجعل لك عافية دائمة. يا الربع صلوا على محمد عليه الصلاة والسلام. بعدنك يا ابو فجر نبغى نسمع من ابنك خير قصيدة عصر. الرجال ذا من يوم جيت وهو قالبها رسمية قصيدة، ما يبيني اتكلم عليها او يبي يوترك. هذا عندك، لكن ابشر بسعدك، ابشر بسعدك، ابشر بعد ذلك يا ابو فجر. ابشر ابشر. طلب في محله ثمان طلبته نقدر. نعم والله فيها ابيات، اعطنا اياها يا زينها قدها. ايه يقول ما عاد فيني للسهر والشوق واهات الحنين. الله اللي فقد مشاعره قل لي وش اللي ما فقد. انا بقايا ذكريات وحزن واشواق وانين ودموع عيت لا تطيح وقلب عيا ما صمد. ودي يكون العاشق اللي ما تغير السنين. صدقني اني كثر ما حاولت ما فيني جهد. ودي اكون العاشق اللي ما تغير السنين. صدقني اني كثر ما حاولت ما فيني جهد. وش تنتظر مني وانا جنبك؟ سألتك رحت وين؟ انا ما احس انك هنا. وش تنتظر مني بعد؟ وش تنتظر مني وانا جنبك؟ سألتك رحت وين؟ انا ما احس انك هنا. وش تنتظر مني بعد؟ عشان ما تتعب معي وتروح ضمن العابرين بقول لك كلمة وصدقها ولا يدري أحد. أبياتي اللي عذبت قلوب بعض العاشقين والله ماني بكذب عليك إني ما أحسبها أبد. الله سلامتك. والرصيد انزاد هذا كسب دين اللي فايل وجيه المسفرات. يا هلا وهلا الهلا باللي يجينا، يا هلا وهلا الهلا باللي يجينا، يا هلا يا هلا يا هلا.